ورحمة الله وبركاته. معاكم برنامج يلا كورة، كل الأخبار الحصري والجديد عندنا في برنامج يلا كورة. صوت يعلو فوق صوت المنتخب. طبعا انتوا عارفين ان المنتخب هيلعب يوم الجمعة الجاية مع كام ديفيد الراس الأخضر يوم الجمعة الجاية الساعة 5 إن شاء الله. طبعا كل الدعم لمنتخب مصر، وإن شاء الله طبعا كلنا ورا المنتخب. نخش معانا على أول خبر: استبعاد يوسف أيمن من النادي الأهلي لأجل غير مسمى بأمر من كولر وترحيله إلى قطر في يناير. طبعا انتوا عارفين يوسف ايمن مستواه طبعا سيء جدا جدا جدا، وطبعا هو طبعا كولر مش عايزه في الاهلي، وبلغ الاداره ان هم ان هو مش عايزين يوسف ايمن، هيركنوه على جنب لحد اخر الموسم. طبعا مش يناير هترجعوا لقطر، قطر تاني الاهلي زي ما جابه، او الدحيل القطري على ما اظن يعني. نخش على الخبر التاني: الشناوي، العادي بتاع الشناوي موجود مع كابتن محمود الخطيب عشان خاطر يمديله على العقد بتاعه مع كابتن محمود الخطيب، مش مع لجنة التخطيط. اما العرض اللي الناس كلها بتتكلم عليه بتاع وسام ابو علي، فعلا العرض جه، والوكيل اللاعب قدم للراجل التخطيط وقدم للنادي الاهلي ان جاله عرض من نادي اسباني 4 مليون يورو. نادي اسباني ضم وسام ابو علي. الخطيب طبعا قال لو 7 احنا موافقين. طبعا كل الاعلام طبعا زعل ان الخطيب عايز يمشي وسام ابو علي، طبعا مفيش غيره، طبعا ما عندناش حد، مفيش غير واحد بس مهاجم. وطبعا احنا طبعا كلنا مع عصام ابو علي ومش عايزين يمشي، حتى لو جه العرض طبعا ما فيش غيره، والله مهاجم صراحه لعيب جدا جدا جدا، كبير كبير كبير. نخش على الخبر اللي بعد كده: كابتن احمد سيد زيزو، طبعا فريق الأخدود السعودي عايزه ب 3 مليون دولار جاي الايام اللي جايه عشان خاطر احمد سيد زيزو خلال الساعات اللي جايه. طبعا جايين عشان يمدوه سنه، طبعا يقابل التجديد 3 مليون دولار. طبعا الزمالك طبعا مش معاه انه يدفع 100 مليون جنيه لزيزو في السنه. طبعا الوقت وصلوا معاه امبارح لحد يديله 50 مليون جنيه، ده حد ادنى، وبعد كده ياخد بقيه الفلوس على 3 اقساط. لسه طبعا كابتن احمد سيد زيزو بيفكر ان هو يقعد او يمشي، بس انا بقول لكم فريق الحدود السعودي جاي خلال ساعات لضم احمد سيد زيزو في يناير، عشان بعد يناير هيمشي فري. طبعا الزمالك مش عارف يبيعه ولا يقعده، بس طبعا لسه التفكير في ايد الاداره. بس انا كرأيي انا المفروض طبعا يقعدوه. احمد سيد زيزو لعيب كبير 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 كبير، المفروض طبعا الزمالك يستفاد بيه طبعا، والمنتخب. هو صراحه انا بحب صراحه على شفت، انا بحب احمد سيد زيزو، لعيب جدا جدا جدا. الزمالك عنده كاس مصر وعنده دوري وعنده كونفدراليه، يعني هو لعيب صراحه لعيب جدا جدا جدا. وطبعا الزمالك عنده حيره جامده في حوار طبعا مكملين مع خبر بتاع احمد سيد زيزو. كابتن احمد سيد زيزو طبعا مش عارفين طبعا الاداره هتكمل ولا هتجمع فلوس منين، ولا هيقعد ولا هيمشي، محدش عارف اي حاجه. طبعا هو قاعد ولا ماشي ولا هيجمعوا 50 مليون. وطبعا انتوا عارفين ان الزمالك طبعا كان مقفول له القيد واتفتح تاني واتقفل تاني، طبعا عشان الغرامات اللي عليه من اللعيبه، ومحدش عارف اي حاجه طبعا عنهم. وطبعا احنا طبعا ليش من الزمالك، نادي الزمالك نادي كبير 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 طبعا، بس احنا عايزين نعرف كله هيمشي ولا يقعد. في خبر تاني طبعا انا لسه عارفه، ان كابتن محمد رمضان قعد مع حمزه علاء واكرم توفيق وعمرو السولية تجديد لمدة 2 سنين. وطبعا في اتجاه من لجنة التخطيط اللهم صل على النبي بحمزة علاء طلاق عرف يناير 6 شهور للبنك او لسموح. ده اللي انا طبعا لسه عارفه. طبعا بقول لحضرتك اي خبر حصري بيجي عندنا طبعا احنا اول ناس. وده طبعا كان اخبارنا النهارده مع برنامج يلا كوره، وكل الحصري والجديد عند اخوكم محمود. وطبعا احنا مستنيين تعليقاتكم ومستنيين القناه تكبر بيكم، والسلام عليكم.